احنا ماشي كرة قدم، et pourtant ماشي راني contre كرة القدم، كرة القدم نحبوها كاع و ça fait plaisir، ونتمنى لهم التوفيق ان شاء الله وشرفونا ويعطيهم الصحة بزاف بزاف. بصح وحنا كيفاش حنا؟ ولا اللجنة الأولمبية غير في التلفاز زعما حاجة كبيرة، وين راه الدور تاع اللجنة الأولمبية؟ انا ملي شفا، انا نحكي، انا ملي نشفى، انا لعبت les Jeux Olympiques 2004 ولعبت 2008، وبالك نحكموها من الموصلي وروح سقسوهم كاع، قول لهم est-ce que اللجنة الاولمبية كان عندها دور في la préparation تاعها؟ ماشي ب 100%، 200% حيقول لك لا لا. كيف كيف، واش من التغيير؟ حماد كان مع براف، واش كان معاه كان chouchou تاعو زيد. انا مور ان شاء الله هاد les Olympiques بن يخلف عمار راح يجبد على الرياضة كاع، parce que عييت، parce que بالك لو كان كنت تبعو chaque fois غير انا نهضر، chaque fois نهضر ونبقى نهضر، parce que انا نهضر انا la logique. يقولون بن يخلف voyou، بن يخلف يهضر، بن يخلف راسو يابس. ماشي راسي يابس، انا اللي عاشروني والناس 48 ولاية الحمد لله كاع يحبوا بن يخلف، كاع يحبوا بن يخلف. انا vrai وليد فاميليا والحمد لله بشهادة الجميع، ولا نزكي على الله احد. mais انا الحمد لله، وانا الحمد لله عندي ماستر deux، وانا الدكتوراه تاعي normalement انا باش نجوز دكتوراه راطيتها. علاش؟ على جال sport، على جال الجيدو. وين كنت في la Géorgie tournoi. على بالكم الحكاية اللي صرات كاعيتك، الوعود الكاذبة و promet ولي 1700 حاجة، finalement ما ديت والو.